بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا إن شاء الله في هذا الفيديو. عاوتاني اليوم غنعاودو نكملو ال frame relay. كاينه la vidéo ديال ال point to point، هي déjà postée، يعني ما نحتاجوش نعاودوها، ولكن لقيت انه على الرغم من ان الناس بزاف فهموا هذيك la vidéo بزاف، يعني اكثر فيديو تشافت واكثر فيديو تطبقات، وبزاف الناس قالوا لي انها مشروحه مزيان وكل شيء، ولكن مازال الناس كيتلفوا ال point to point فوقاش غنديرها، ال multipoint فوقاش غنديرها، وبزاف ديال الامور بحال هكا اللي مازال مشوشة عليكم. اليوم غنحاولوا نديطايو شويه، غتصبروا معايا عاوتاني في هاد la vidéo هادي. غنحاول نشوف معكم des plusieurs termes اللي غيقدروا يساعدونا باش نشرحوا، ومن بعد نديرو configuration اللي غنديرو configuration هاد النهار بحال DTP. ما موجدش كاع la configuration باش نوريكم يعني à zéro شنو غادي يوقع. نبداو على بركة الله. اول حاجة بغيت نجبد معكم واحد les termes معينين. مثلا عندنا واحد الحاجة سميتها SVC. SVC وعندي PVC. هادو واش نقولوا حنايا؟ des types ديال les circuits. يعني مثلا SVC هي switched virtual circuit، وبالنسبة لل PVC هي permanent virtual circuit. virtual circuit هنايا virtual. alors شنو هادو؟ au niveau ديال SVC، switched virtual circuit، يعني الا اعتبرنا اننا عندنا روتور 1 وملاقي مع واحد الروتور 2، متفقين؟ ونقولوا ان هنايا ما بيناتهم كاينه واحد ال frame relay مزيان. au niveau ديال SVC، switched virtual circuit، يعني ملي تبغي توقع واحد la communication ما بين R1 و R2، في هذيك الوقت كتيطابلا la connexion، يعني كيتكريا لنا واحد le circuit virtuel. وملي كتكريا لنا ما بين R1 وال frame، عاوتاني ما بين ال frame و R2، كدوز la communication، ومن بعد une fois كتسالى la communication هاد le lien كيتحيد، كيتليبيرا. d'accord؟ alors كل عكس في الحالة ديال permanent virtual circuit، العكس تماما، يعني انه في ال permanent كما سميتو permanent، ça veut dire انه دايما كاين un lien virtuel اللي كيتكريا لي toujours ما بين R1 وال frame، وما بين ال frame و R2، هي اللي هي ضمنيا ما بين R1 و R2 direct، واحد le lien permanent اللي دائم كاين، سواء كانت la communication سواء ما كانتش. بهاد البساطة هادي ما غاديش نعقدها لكم انايا، بغيت المهم تتبعوا معايا، bien sûr كاين شرح اكثر. وكاين terme واحد اخر اللي هو DLCI، وقبل ما نجبدو غنهضر على l'encapsulation frame relay. عاد l'encapsulation frame relay، بعد ندوزو ل DLCI. Encapsulation frame relay يعني حنايا ملي كنجيو كنحطو واحد la technologie frame relay، هي التكنولوجي اللي كاينه au niveau ديالاش la couche 1 و 2، يعني هي كتوصل la couche 2. Bien sûr que l'adressage et tout كيوصل حتى la couche 3، ولكن technologie frame relay اللي موجودة ما بين ال couche 1 وال couche 2 ديال modèle OSI ولا la couche 1 ديال موديل TCP/IP، une fois كيكونوا عندي واحد les données ديالي كنشدو كنغلفوهم بهذا المعنى بواحد l'encapsulation frame relay. Au niveau ديال l'encapsulation frame relay عندي 3 ou plutôt 2 types، يا اما تكون Cisco يا اما تكون IETF، يا اما تكون Cisco يا اما تكون IETF. الشرط اللي كاين هو انه مثلا كانوا عندي R1 وكاينه بيناتهم مثلا je sais pas frame وكاين R2، هاد الروتور هذا R1 الا كان l'encapsulation ديالو Cisco فمن المفروض هاد ال routeur R2 تا هو يكون Cisco. الا كان هاد routeur R1 OETF، غيكون R2 حتى هو OETF. واي روتور مثلا نعتبروا انه كاين، sais pas، نحاولوا نديرو هكا، ان كاين واحد R3 حتى هو معاهم، يعني ثلاثة ديال les routeurs مع هاد ال frame، حتى R3 خصو يكون la même encapsulation اللي عند هادوك les routeurs كاملين، sinon ما غتكونش communication بيناتهم. هادي au niveau de l'encapsulation. Plus كاين واحد الحاجة اخرى، ملي كنجي انا وتنهضر على frame، غنجيب Packet Tracer باش نشرح حتى به. Alors au niveau de Packet Tracer، غنجيبو حنا روتور وغنشرحو بهذا الامر ديال DLCI بالضبط كيفاش كيوقع. مثلا نجيبو روتور، غنحيد هذا، غنشرحها بجوج، ومن بعد ملي نجيو نبغيو نديرو ال configuration، نديرو la topologie اللي بغينا. غنجيب واحد ال frame plutôt هنا. مزيان. دابا انا درت la liaison ما بين هادو، liaison physique. مزيان. انا ملي كندير l'encapsulation ديالي، ça dépend l'encapsulation ديالي شنو هي. هي انه كيتزاد لي واحد l'en-tête معين على هذيك ال data ديالي، على هذاك les données ديالي. مزيان. يعني مثلا في كيجيو عندي كنديرو لهم مثلا في réseau local، هذاك ال réseau local كتكون l'encapsulation هي Ethernet. Alors تما كتكون trame Ethernet مكونة ليا من les données ديالي plus بزاف ديال، غنقولوا بزاف ديال ال caractéristiques وحدين اخرين، وبزاف ديال شنقولوا ديال les bits زايدين، soit ديال l'adresse MAC source، d'adresse MAC destination، و plusieurs choses بحال هكا. Au niveau ديال ال Frame Relay ما عندناش MAC، لان تبدلات l'encapsulation. فالمرادف او حنا المقابل ديال ال MAC في ال Frame Relay هو DLCI. ما يجيش واحد يقول لي راه هي هي، لا، غير هما حنا كنفهموا بهذه القضيه. يعني في un réseau local عادي، un réseau local عادي، ملي كنجيب انا switch معين وكنحطو وكنجيب deux PC، PC 1، PC 2، ملي كان نبغي واحد ال communication دوز ما بين هاد les PC، وفهموها غير هكا، هاد ال PC 0 بغى يهضر مع PC 1 مثلا، ملي كيجي يهضر معاه اش كيدير؟ كيصيفط، هو كيهضر معاه ب l'adresse IP، ياك؟ ملي كتوصل l'adresse IP، قبل ما توصل l'adresse IP ما كيتعاملش switch ب l'adresse IP. اش كيدير؟ كيمشي وكيشوف لك l'adresse MAC ديال هذا و l'adresse MAC ديال هذا فين في ال table MAC، فين؟ يعني باش يهضر PC 0 مع PC 1 الا كيدوز عن طريق ال switch، هاد ال switch اللي هو عارف l'adresse MAC ديال هذاك ال PC اللي بغيتي انت تهضر معاه، ياك؟ نفس الحالة هي اللي كتوقع لنا نيشان الحالة ديال ال Frame Relay. يعني باش تهضر ب DLCI غنديروا واحد l'exemple ديال les bus، ديال les bus. يعني انت كانسان واقف هنا مثلا، نكتبو stagiaire، هاد stagiaire هذا بغى يركب باش يمشي فين؟ بغى يمشي l'STA ديالو مثلا. ملي كيبغي يمشي كيمشي لمحطة الطوبيس مثلا. ملي كيمشي لمحطة الطوبيس واش هو عارف ال trajet بالضبط؟ Des fois نقولوا انا stagiaire جديد مازال ما عارفش، كيجي كيسول شي حد تيقول له اسيدي بغيت نمشي انا l'STA الفلانيه. اها مزيان، الا بغيتي تمشي لها كيقول لك اسيدي شوف الا بغيتي تمشي لها خذ مثلا طوبيس 101 راه غيديك لتما. فانت اش كدير؟ كتمشي وكتربط l'STA ب 101، راه كدير mappage في عقلك STA 101، متفقين؟ كتجي كتركب في هاد 101 حتى كيوصلك l'STA. انت ما كيهمكش هذاك مول الطوبيس ولا هذاك الشيفور منين غيدوزك، وين طريق غيدوزك، ولا غيطلع وينزل، ولا غيمشي في l'interdit. ما سوقكش انت في داك الشيء. المهم انت عندك الغرض انك توصل l'STF. متفقين؟ هذا هو ال principe ديال DLCI. يعني 30 كتكون ماشية تخرج من هنايا، مثلا باغي R0 باغي يوصل ل R1، غيدوز على frame relay. هاد ال frame relay باش توصلك لهنا، انت كتجي كتعطيها هاد الطريقة هذه، كتقول لها سيدي نعطيوهم شي des adresses هكا الله باش هذا، سمحوا لي راه عندي شي مشكل. نعطيو هذا مثلا l'adresse 192 168 1 مثلا، ونعطيو لهذا 102 ولا 2 عفوا. دابا 192 168 1 1 بغى يمشي يهضر ليا مع 192 168 1 2. مزيان، باش يهضر معاه كتجي نتايا كتقول له بغيت نمشي ل 102، كتكون عاطيه نتايا مدخل له DLCI مثلا 100، ولا نكتبو 102 باش نديرو العكس. وهذا عاوتاني كتجي وكتعطيه نتايا واحد l'interface DLCI plutôt، كتقول له بغيت نهضر مع 192 168 1 1، الا بغيت نمشي نهضر معاه خصني نهضر معاه 201. وهاد الحالة ديال ان كنقلبوا les DLCI كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، غير باش كنضبطوا امورنا، يعني ما كتبقاش تالف واش كتبت 100 ما كتبت 200. ف كدير نتايا 102 مثلا كترجع كتجاوبك 201، هي باش كتبقى عاقل. Alors هذا هو اللي كيوقع. يعني mappage اللي كيكون فيه هو ان ملي كندير انا mappage soit statique soit dynamique، من بعد انا نهضروا على هادشي. هنايا كنجي كنكتب له 192 168 1 2، بغيت نمشي ل 101 2، كنمشي ل 102. والاخر تيقول له 192 100، هذا في روتور مثلا R0 مكتوبة تما ياك R0. في R1 كتقول له العكس، كتقول له 192 192 168 1 1، بغيت نمشي له 201 اسيدي. بحال اللي كنقول لك انايا، بحال القضية اللي قلنا ديال le bus، انت ما عارفش الطريق كتسول كيقولوا لك سير من هنا. ما يجي شي واحد، واش انت كيجي شي واحد تيقول لك وا سيدي شوف الا بغيتي تمشي 192 168 1 1، تكتب له هاد DLCI هذا هو ما تتعرفش انت اصلا هاد DLCI. و c'est pour ça تنقولوا حنايا هاد les DLCI sont locaux، ولا اصلا DLCI كواحد c'est un DLCI local، ça veut dire انه انت راه ما تيعرف واحد من غيرك وال frame bien sûr. يعني انت روتور كتقول لل frame انا الا بغيت نمشي لهذا ها ال DLCI اللي نمشي به. متفقين؟ وهذا عاوتاني نفس القضيه، بغيت نمشي لهنا هاد DLCI، يعني اما بينك وبين ال frame هادشي كاين. وهذاك وملي كتدخل ال frame انت ما سوقكش شنو كاين في وسط ال nuage. ال nuage كاين فيها des switch، des routeurs، وداكشي هما اللي كيديروا هذاك ال commutation et tout. يعني انت ما كتدخلش في داكشي، هو كيعرف شنو غيدير، انت خصك توصلها له. متفقين؟ يعني انت حدك ال communication ديالك دايزه ما بينك وبين ال frame، كتوصلها له وصافي نبينا عليه السلام. ومن بعد كتكمل كي ال frame كتكمل كاع ديك الخدمة ديالك مزيان. حد هنايا مزيان. Alors هاد قلنا هاد data link identifier ولا connection identifier اللي هي DLCI، ها هو الشرح ديالها كما قلنا. يعني واحد الرقم اللي غادي local اللي كيخليك انك تعرف le chemin ديالك وتعرف بالضبط ال PVC، الكلمة اللي قلنا قبل. موراها كاين عندنا واحد الحاجة سميتها CIR، هذه ما كيهضروش عليها بزاف، CIR او الى مازال عقلي فاني committed الى مازال عقل information ولا rate، c'est ça information rate. هي عرفتي شنو هي؟ المقابل تقريبا مقابل ديال ال bandwidth ولا ديال la bande passante، ولكن au niveau ديال ال frame relay. علاش الناس كيديروا frame relay؟ باش يغارونتيو le débit. يعني le débit اللي غيكون مثلا شركة عندها مثلا هذا الروتور وهذا الروتور هذا deux sites، مثلا رباط كازا فاس مكناس او اكادير مراكش او اي حاجة من هادشي. كيجي اش كيديروا هنا؟ تيقول لك انه انا خصني واحد ال lien direct. ما بيني وبين les sites ديالي. كيجي واحد كيقول لي attends، علاش ما يديروش liaison الاول، يعني يكريو واحد الخط direct؟ تيقول لك صحيح وحسن، ولكن على le coût، الغلا، الفلوس، c'est question فلوس. انا كنهضروا على كاين كيقول بينغا. Alors هنايا ملي كنهضروا على Frame Relay، قلب الثمن وداك الشيء وكت garantir ليا هاد القضيه. مثلا انا اتفقت معاهم، par exemple اتفقت معاهم 1 méga، راه ملي كتكون عندي هاد méga، 1 méga هادي راه ما غاديش طيح على 1 méga. هنا كنعاود، راه ما عمرها غطيح على 1 méga. راه الا طاحت على 1 méga في هاد ما بين هاد في هاد ال frame هادي، راه عند الحق الشركة تمشي تقاضي ال ISP، ال service provider، او اللي غي fournir لها الانترنت. يعني لا عطيها ال service frame، راه ضروري garantir ليها ان مادام كتخلص 1 ميغا تبقى لها 1 méga. Oui، تطلع فوق 1 méga oui، ولكن تنزل تحت من 1 ميغا ما عمرها تكون. يعني الا كان عندهم انه كاين libération ديال débit ولا شي حاجه، يقدروا يعطيوه 1 méga et demi ولا شي حاجة ملي تكون ال communication ديالو كاينه، ولكن ما عمرها غادي تنزل له على 1 ميغا. متفقين؟ يعني débit garanti، ماشي بحال الحالة ديال l'ADSL مثلا عندنا في الدار ولا شي حاجه، c'est un débit non garanti. يعني انت مدوزي لك 4 ميغا، ولكن ما مرات شي مرات تكون 3، كتكون 2 وهي ماشيه ولا مثلا. هذه حاجه. كاين عندنا واحد الكلمة واحدة اخرى، LMI او local management interface، هي واحد l'interface locale ديال gestion. ça veut dire اش كدير ليا هاد LMI ولا هاد local management interface؟ هادي كدير لي واحد الحاجة مزيانه، كتشوف ليا gestion ما بين ال frame relay. انا نزوقو شوية باش يبان، select très bien، صافي بارك عليك. عندي شي problème au niveau de la souris، داكشي علاش كنتعطل à chaque fois ملي كنبغي ندير شي حاجه. هاي هاد la liaison هادي ما بينك وبين ال frame relay ك routeur، هادي كت supervisa بواحد الحاجة سميتها LMI، او كت gestionna بواحد الحاجة سميتها LMI. هاد LMI كتشوف ليا وكتراقب ليا هادوك les keep-alive، هادوك les messages entre ال routeur وال frame، باش كتشوف ليا واش ال PVC مازال connecté، مازال up، هذه الاولى. وكتشوف ليا plusieurs انا la communication ديالي راه دايزه كتقريبيا، بزاف ديال الهضرة فيها شويه. Alors هاد LMI هي locale كيما قريتو معايا locale، ça veut dire فيها trois types. عندنا LMI فيها trois types. كاين عندنا واحد الحاجة سميتها، انا نوريهم لكم كاع هنايا، no enable configuration terminal في interface مثلا serial 2/0. هنايا غادي تلقاو واحد الحاجة سميتها مثلا encapsulation frame relay، frame relay LMI type. غتلقاو ثلاثة كاينين عندنا واحد الحاجة سميتها ANSI، واحد الحاجة سميتها Cisco، وواحد الحاجة سميتها Q.933 A. هادو هما ثلاثة بهم كاين. متفقين؟ Alors علاش قلت local؟ Local ça veut dire انه راه هاد ال type هذا اللي غديرو نتايا كيما بغا يكون، soit ANSI، soit Cisco، soit Q.933 A، هاد les trois types local خصهم يكونوا مثلا ما بين ال cloud وما بين ال nuage وما بين ال routeur zéro. يعني هاد l'interface هادي تكون ANSI، هاد l'interface تكون ANSI مزيان. ولكن مثلا هذا درت فيها Cisco هنايا، ما سوقيش انا ندير هنا Cisco، ندير معاه هذا Cisco، عاوتاني نجيب واحدة اخرى c'est pas بحال دابا هكا عاوتاني ما كيهمنيش انايا. يعني هي localement هادي، يعني عاوتاني في هاد الجهة الصفراء الا كانت serial 1 ديال هاد ال cloud هادي مثلا Q.933 A، غادي تجي هنايا درت كوت في serial 2/0 ديال الروتور 1 عاوتاني Q.933. متفقين؟ يعني هادي غير locale ما بينك وبين ال cloud. Bien sûr الا كنتي غلط ما بينك وبين ال cloud في هاد LMI type، راه ما غاديش دوز la communication. يعني اللي درتيه في الروتور ديرو في l'interface. ديال ال cloud، نفس القضيه. متفقين على هذه المساله هذه؟ Alors هذه c'est question ديال انها كدير ليا gestion et tout، كتشوف ليا le lien ديالي واش دايز وبزاف ديال الامور بحال هكا. مزيان، ندوزو لواحد الحاجه سميتها ال mappage. وهنايا فين وقفنا؟ Au niveau de mappage، عندنا deux types ديال ال mappage، يا اما statique يا اما dynamique. مزيان، في ال mappage statique، la commande اللي كنديرو حنا، بقاش بزاف تيقول لي وراه كتبوا لنا statique، شنو غنديرو؟ واش غنكتبو ولا ما نكتبوش؟ ولا ملي كيكتبوا لنا statique، كنجي انايا au niveau ديال l'interface، وهادشي راه غنشوفو بالتفصيل ان شاء الله. Au niveau د l'interface ديالي انايا، اش غندير؟ غنجي ونكتب frame relay interface، plutôt map، ياك؟ واش غنكتبو مورا؟ IP، وغنكتبو l'adresse، ياك؟ ومن بعد نكتبو شنو هو DLCI ديالي، ومن بعد كاينه وحده optionnelle، واحد الكلمه هي broadcast. هاد broadcast هادي كتخليني انني كنخدم في هاد l'interface هادي اللي اختاريت، كنخدم ال broadcast. هادي كتقول رجلي pour des raisons، يعني شنو نقول لك، اللي جايين من بعد. مثلا في l'OSPF خصو ضروري ال broadcast ولا شي حاجه ديال باش يقدر يدوز هادوك اللي، شنو نقولوا حنا، يدوز communication ديالو، فما كنحتاجوها بزاف د المرات، ولكن optionnelle. متفقين؟ قد جاو شي وحدين كيسولوني، قالوا لي في الفيديو اللي فات علاش ما درتيهاش؟ هي c'est mieux de le faire parce que حنا عارفين ان ال frame relay هي واحد الحاجه سميتها NBMA، non broadcast multi access. Ça veut dire انها non broadcast، ما كتسمح لياش بمرور ال broadcast الا درت هذه العمليه، bien sûr، ديال هاد les commandes et tout. Plus انه مثلا في l'OSPF، راه المره اللي فاتت في la vidéo اللي فاتت راه شفتو كيفاش درنا اننا خلينا ندوزو ال broadcast، فمشينا l'interface ودرنا IP OSPF network et tout. وكاين واحد اننا كنسمحوا لها دابا كما وريتكم في هاد la commande هادي، plus انها multi access. Multi access يعني انه عندها بزاف ديال les accès. مثلا في هذيك ال nuage يمكن يكون عندها plusieurs accès، routeur واحد، جوج، ثلاثة، أربعة et tout، هي ماشي. هذه حاجة مثلا نكتبها معكم باش ما نتسماوش غلطنا حتى في حاجة. مثلا كنجي لهنايا l'interface frame relay، قلنا map IP، هانتوما IP هما كيكتبوا لي كاع، ما تنحتاج. وشنو كنكتب؟ ال protocole spécifié ديال l'adresse. مثلا غنكتبو حنا 192 168 1، غنكتبو نصوبو كاع حنا ال topologie واحد جوج، باش نمشيلو ب102. هانت غندير علامة استفهام قبل ما نكتب. اول حاجه bien sûr que la DLCI، ها هو راه رقم ما بين 16 و 1007 اللي ما قلتهاش، 192 168 1 2، كتكتب DLCI اللي هو 200 102، ها علامة استفهام. كيجي كيكتب لك شنو؟ Broadcast. مزيان، plus كاينه option واحده اخرى اللي هي انك تقول له حتى هنايا l'encapsulation ديالك حتى لهنا، وتقولها له مثلا واش Cisco ولا، ها هي علامة استفهام، Cisco ولا IETF. متفقين؟ سوا درتيها سوا ما درتيهاش، كتكون انت حددتيها قبل في l'encapsulation frame relay. درتيها، ما حددتيهاش، عاوتاني يمكن لك تكتبها حتى هنا broadcast. مزيان، bien sûr انا ما مدخل لا les adresses لا والو في هاد الروتورات، هي كنكتب لكم كحالات وصافي، تفهموا فيها وصافي. مثلا عاوتاني ملي غنجي لهنايا، اش غندير؟ غنجي نفس القضيه، no enable configuration terminal interface serial 2/0 encapsulation frame relay. من بعد، عفوا، من بعد غادي ندير frame relay map IP 192 168 1 1 DLCI مثلا 201 broadcast. مزيان، غندخل بعدا les adresses لان ما ندخل حتى حاجه. IP address 192 168 1 2 255 255 255 0، no shutdown bien sûr. صافي، كنظن هادي خصني نرجع للروتور الاخر تا هو نعطيه l'adresse، ما عطيتوش adresse. IP address 192 168 1 1 255 255 255 0، no shutdown. اسيدي مزيان. غنجي لل cloud. انا ال topologie صراحة كنت باغي نشرح بها، ولكن نوريو شنو كاين دابا. هذا mappage شنو؟ statique. غنجي، شنو هادي؟ هاد ال cloud هادي ملاقيه مع ال routeur R 0 باش serial 0. حبس، serial 0، نمشيلو serial 0. شنو فيه؟ فيه واحد DLCI ما بينك وبين هذا هو 102. السمية ديالو مثلا نديرو R 0، كما بغينا نكتبوها ماشي مشكل، R 0. متفقين؟ عاوتاني ما بين ال cloud وال routeur R 1 serial 1. مزيان. شنو هي DLC؟ شنو هو DLC اللي عندنا؟ هو 201. نكتبو مثلا R 1. مزيان. غنجي نطبقوا هذاك الشيء اللي قلنا حنايا قبيله. غنجي لهاد l'interface اللي هي، سمحوا لي، غنجي l'interface اللي هي serial 1 على 0 وغنبدلها ل LMI type. غنجي وندير هنايا مثلا serial 1 قلنا، وغنجي هنايا ها هما Cisco Q 933 مثلا، غندير Q 933. صافي. الا درت هكا، bien sûr خصني نمشي حتى لهذا وندخل l'interface وندير frame relay، راني déjà في l'interface، LMI type، ونجي ونكتب له Q 933. مزيان. هادشي ما غيأثرش على الاخر. ها انتم لاحظوا واحد القضيه، شنو وقع؟ ها هي change، ها هي تبدلات ال up، بقاش اللي كنا طاحت. ها هي قبل ما كتبت انا في ال frame راه ما شفتش انا هذيك تكتبات، راه change to down. عاوتاني شوية درت change type to up. bien sûr هادشي قاش تكون درت déjà ال frame relay encapsulation، فوقعات communication ما بين ال cloud وال routeur. مزيان. مازال لي عملية وحده، هي انني نكمل ال mappage ديالي هنايا au niveau ديال ال frame relay. عندي serial 0 فيها R 0 وخصني نديها ليش؟ serial 1، R 1 هذا. صافي، راه ما يبقاش، انايا دابا غير كنشرحو صافي. دابا الا جيت ودوزت la communication ما بين هنا وهنا، غدوز ما دوزش؟ successful. mappage بسيط. انا كنشرح، انا كنعاود، راه غنديرو topologie دقه دقه وشنو فيها كامل. bien sûr que العكس يمكن عاوتاني، العكس صحيح. مزيان. هنايا راه هضرنا على mappage شنو هو؟ statique. ما بغيتش انا ندير mappage statique اسيدي، بغيت ندير mappage dynamique. مزيان. بغيت ندير mappage dynamique، غنجي نحيدو داكشي، no frame relay map IP، ولا عين نكتب، نخليها كما مكتوبه، ها هي، وندير لها no معكاز شويه، no frame relay map IP 192 168 1 2 2 broadcast. مزيان. ونجي لنفس القضية هنايا، OK، حتى هي no frame relay map IP 192 168 1 201، هي ال broadcast، هي DLCI broadcast. مزيان. دابا انا حيدت ال mappage ديالي. مزيان. بغيت ندير mappage dynamique. باش ندير mappage dynamique نهبطو هادي. mappage dynamique كيتكتب بهاد الطريقة هادي: frame relay شنو؟ interface DLCI DLCI، وشنو كتكتب له؟ كتكتب له سميتو فقط DLCI ديالك، يعني كتكتب له DLCI ديالك. يعني مثلا ملي غنجي لهنا شنو كنكتب؟ interface frame relay interface DLCI. شوف شنو قال لك، قال لك كتب لي DLCI اللي هو نكتبو 102. الاستفهام هنايا ما كاين، كاين تكتب broadcast ولا ما يمكنلكش، حوايج اخرين هذيك. من بعد نمشي للاخر وندير نفس العمليه، frame relay interface DLCI 201. واضحة القضيه؟ يعني هنايا شنو درت؟ درت mappage dynamique. bien sûr نيشان غتلقاو داز داكشي، ما نحتاج انايا ندير والو. انا successful successful، بحال اللي درت هكا، بحال اللي درت هكا. فوقاش نديرو mappage dynamique؟ فوقاش نديرو statique؟ كتشوفوا نتوما شنو طالبين منكم في التمرين، plus الا كانت شي حاجة فهمه زايدة في وسط التمرين وصافي. كاينه واحد الحاجة c'est que خصكم تعرفوها، ان هاد ال mappage dynamique شكون داروا ليا؟ داروا ليا واحد البروتوكول سميتو IRP او inverse ARP. هاد البروتوكول هذا يعني au niveau ديال Packet Tracer في الحالة العادية الصراحة ديال les routeurs و GNS 3 مثلا ك émulateur، شي حاجة اللي فيه les options تقريبا كاملين. اش كاين؟ هو انه inverse ARP يمكن لك désactiver، يمكن لك تاكتيفي. في الحالة ديال Frame Relay لا، الحالة ديال plutôt الحالة ديال Packet Tracer، عفوا، في الحالة ديال Packet Tracer ما يمكنلكش désactiver، متفقين؟ ولكن واخا ما يمكنلكش désactiver، يمكن لك دير mappage دير statique عليه. يعني يجي يقول لي ولا ما ديزاكتيفيناش بلا ما نديرو mappage dynamique، هو بلا ما نديرو mappage statique. راه oui، انا une fois كتكريي نتايا وكدير l'adresse وكتكتب هادي صافي، راه داز لك mappage dynamique. تحيد هذه وتردها mappage statique، عاوتاني غادي تمشي تحيدها وغادي دير هاد la commande هادي التالي اللي كنوريها لك دابا. متفقين على هاد المسائل كامله؟ مزيان، حتى لدابا مزيان. فين كاين عاوتاني المشكل؟ هو انه كاين حاجة سميتها des sous-interfaces. علاش داروا اصلا les sous-interfaces؟ مزيان، بعدا قبل ما نديرو les sous-interfaces غنفكركم بواحد ال problème في les protocoles de routage à vecteur à distance ولا distance vector. فهاد les protocoles هادو اللي كحاله ديالهم كان عندنا واحد ال EIGRP وما بقاش، والحالة اللي كتقراوها هي ال RIP. في ال RIP عندنا ولا les protocoles de routage كاملين en général عندهم واحد المشكل ديال les boucles de routage، يعني كيسببوا ليا boucle في ال routage ديالي. مزيان، جاو عطاونا بزاف ديال les solutions pour هاد les boucles، مثلا hold down timer، وعطاونا ال split horizon، وعطاونا ال routing cloisonné، بزاف ديال الحالات، ولا hop count maximum ولا شي حاجة بحال هكا هي ماشي. ولكن في الحالة اللي كتهمني انا هي هذاك split horizon. هاد split horizon بسيط، شنو كيدير؟ كيقول لي ان l'interface ولا empêcher de transmettre ولا retransmettre، شنقولوا ما عرفتش واش table de routage ولا شي حاجه، ولا les mises à jour كاع، les mises à jour ما كاينش هادي، les mises à jour ديالي de la même interface où j'ai reçu ولا où j'ai reçu هاد les mises à jour هادو je les reçu. بمعنى شنو معنى هادي؟ معنى هو انني انا interface قبضت منها ال mise à jour ما نعاودش نصيفط منها les mises à jour. نعاود l'interface شديت منها les mises à jour ما نعاودش نصيفط منها. يعني مثلا الا مشينا شدينا الحالة ديالنا هنايا وغنجيبو des routeurs عاديين ونحاول نشرح لكم هذه المسالة، واخا bien sûr هذه ماشي ما دخلاش عندنا دابا. مثلا عندي روتور هنا وروتور هنا، نزيدو روتور هنا مثلا. ملي كنجي انايا كنلاقي هادو، ناخذ داير اوتوماتيك هاد المرة باش ما نضيعش الوقت. مثلا هاد الروتور هذا صيفط لي mise à jour لمن؟ لهاد الروتور هذا، متفقين؟ صيفط لي mise à jour لهاد الروتور هذا. هاد الروتور هذا une fois وصلاتو ال mise à jour، منين وصلاتو؟ وصلاتو من هاد l'interface هادي اللي هي serial 3/0. ما غاديش يعاود يصيفط هذيك les mises à jour اللي وصلوه من هاد l'interface يصيفطهم في هاد l'interface هادي. Bien sûr غيصيفط les mises à jour اللي جايينو من هنا، متفقين؟ يعني les mises à jour اللي وصلوه من واحد l'interface من عن طريق روتور، مثلا هاد الروتور صيفط له هاد les mises à jour، هاد les mises à jour ملي وصلوه من serial 3/0 ما يعاودش يصيفطهم من 3/0. وشنو غيصيفط؟ غيصيفط مثلا جاوه من هنايا، جاوه من شي من ياش، من serial 2/0، ما يعاودش يصيفطهم من serial 2/0. بينما الا وصلوهم من sérial 2 على 0 يقدر يصيفطهم من sérial 3 على 0، والعكس صحيح، الا وصلوهم من هنايا sérial 3 على 0 يصيفطهم من sérial 2 على 0. هذا ال principe ديالاش؟ ديال split horizon. فين غيهمني هادشي؟ غيهمني انني فوقاش غيوقع ليا مشكل في هاد ال frame هادي. ملي كنت قبل كنخدم غير les interfaces physiques العاديين، ما كنديرش sous-interfaces، كان كيوقع لي هذا المشكل هذا. شنو هو؟ انني مثلا الى اعتبرنا اننا جبنا روتور ثالث، plutôt، ودرناه هنا وجينا لصقناه مزيان. الى اعتبرنا ان هاد الروتور هذا بغا ي communiquer مع هادو بجوج ودرنا topologie multipoint، متفقين؟ درنا topologie multipoint وغنشرحوها مزيان شنو هي بعدا. غير خليونا دابا نشرح لكم split horizon صافي. ملي كنديرو هاد ال topologie بحال هكا، الا كانوا عندهم هاد الناس هادو راه غيهضروا بيناتهم عادي. المشكل فين كاين؟ هي الا كانوا عندهم des réseaux، réseau LAN هنا، réseau LAN هنا، réseau LAN هنا، فهاد les réseaux LAN خصهم يهضروا مع بعضياتهم. les routeurs راه عارفين بعضياتهم غير بال mappage، ولكن les réseaux خصهم routage. يعني هادو غنديكلاريهم، نديكلاري LAN ديالو هنا، وهذا غنديكلاري LAN ديالو هنا، وهذا غنديكلاري LAN ديالو هنايا، نفس القضيه. وخص ال communication دوز عن طريق ال routage. مزيان. ملي كنجي ندير انا ال routage، هاد ال PC 3 ك LAN ديال الروتور هذا، هاد الروتور هذا كيصيفط les mises à jour ديالو، كيمشيو من هنا من هنا من هنا، كيوصلوا l'interface sérial 2 على 0، ياك؟ وهذا عاوتاني sérial، عاوتاني هذا كيصيفط من هنايا من هنا، كيصيفطها في sérial 2 على 0. الا اعتبرنا اننا عندنا topologie اللي هي فيها هذا الروتور هو السونترال، وهذا وهذا ما دايرين لهمش des sous-interfaces، يعني دايرين des interfaces physiques، يعني sérial 2 على 0 هنا، sérial 2 على 0 هنا، sérial 2 على 0 هنا، اش غيوقع؟ اللي غيوقع ليا هو انه غنطيح في واحد المشكل ديال split horizon. هذا الروتور هذا كيستقبل عن طريق sérial 2 على 0 هاد les mises à jour، فما كيعاودش يردهم من نفس البلاصه. يعني شنو غيوقع ليا؟ هذا الفوقاني ما غيعرفش les mises à jour اللي ديال التحتاني، والتحتاني ما غيعرفش les mises à jour ديال الفوقاني، لان شكون اللي مكلف باش يوصلها؟ هو هذا اللي مكلف، هو هذا يوصلهم. يعني هذا الروتور هذا كيجي وكيهضر مع routeur zéro. هاد ال routeur zéro خصو شنو كان خصو يدير؟ خصو يشد ويعاود ليه يصيفط ال mise à jour لل routeur التحتاني باش يقول له راه كاين واحد ال réseau الفوق، والعكس صحيح. فما كيديرهاش عن طريق هاد الخاصيه ديال split horizon. فكيقول لك جوج حالات: يا اما désactiver split horizon، وهذه شويه شي مرات كيديروها، ولكن كاين الحاله ديال les sous-interfaces. الا مشيت جيت لهذا الروتور هذا وكرييت deux sous-interfaces، ما غيوقعش لياش هذا المشكل، ما يوقع لياش هذا المشكل. علاش؟ لان تما اصلا غنخدم بجوج حوايج، غنتبدل ليا بعدا ال topologie. هذه الاولى غتولي point to point، لان sous-interface مع الفوقاني و sous-interface مع التحتاني، متفقين؟ هذه حاجه، plus انه حتى sous-interfaces اصلا ما كيوقعش فيهم هذا المشكل ديال split horizon en général. مزيان. فهنايا غنجي نزيدكم واحد المعلومه صغيره اللي بغيت نزيدها ملي كنت كنشرح، هو انه les topologies de frame relay ولا ال topologie كاملين، كاين عندي hub and spoke وعندي maillage global ولا complet ولا بغيتو، وعندي maillage partiel. متفقين؟ عندي hub and spoke، maillage global و maillage partiel. شنو الفرق؟ الفرق هو انه hub and spoke كيكون عندي روتور، مثلا نقولوا routeur R1 كيكون عندي principal، متفقين؟ نهبط لهنايا غنحاول نطبق لكم، نحاول ندير زعما نفس الحاله وصافي. مثلا هذا routeur principal ملاقي مع R2. ونفس القضية هنايا لتحت نقي مع R 3. فال hub and spoke كتقول لك انه كاين مثلا كاين هنا R 1 غيكون هو ال routeur principal. ملي غيكون هو ال routeur principal، اي communication تبغي دوز ما بين R 2 و R 3 ضروري تمر من R 1. هي الحالة اللي درنا هنايا الا شفتوها، انه الا مشينا درنا هاد ال communication بحال هكا، هذا ما يهضرش مع هذا، ما يعرفوش الا مشى لل routeur principal وهذا يصيفطو لعندو. صافي. وكاين عندي topologie اللي هي maillée. maillée مثلا نزيدو روتور باش تجي تفهم. topologie maillée اش غادي يكون فيها؟ هو انه كل واحد تيعرف الاخر، كل واحد عنده PVC مع الروتور الاخر. يعني مثلا غيكون عندي PVC هنا، نبدل ال couleur، PVC هنايا، و PVC ما بين هذا وهذا، و PVC ما بين هذا وهذا، و PVC ما بين هذا وهذا، plus عاد كاين واحد ال PVC بلا ما تحس راه كاين déjà ما بين هذا وهذا وما بين هذا وهذا. هادو des PVC virtuels bien sûr دايزين على ال frame. انا تنبين لكم les chemins اللي كاينين. متفقين؟ Alors bien sûr شنو اللي كيخليني انا كيقول لي هو راه هادي مزيانه ان كلشي كيهضر مع كلشي، ولكن راه خاصك تفهم واحد القضيه، راه les PVC كل PVC كتزيد عليه الفلوس، كل PVC كتزيد عليه الفلوس. C'est pour ça حنا كنديرو هذا المشكل هذا كنطيحوه، انه الشركة كتقلب انها ما يكونش عندها le coût بزاف. متفقين؟ Alors maillage global هو اللي ورينا دابا. كاين maillage ياش partiel. Maillage partiel بسيط، يعني انا في عوض ما نديرهم كاملين كندير maillage ولكن جزئي. يعني مثلا نحيد هذا ومثلا نحيد هذا، انا تقريبا maillage ولكن جزئي، حيدت واحد les deux. متفقين؟ واضحة les types ديال les topologies اللي يقدروا يكونوا. نحيدوا علينا هذا الروتور هذا دابا، نحاولوا نطبقوا مزيان هاد les sous-interfaces اللي هضرنا عليهم باش بدا وريت les topologies، ومن بعد ملي هضرنا على les sous-interfaces قلنا ان les sous-interfaces كاين فيهم يا multipoint ولا point to multipoint، وعندي point to point. مزيان. شكون اللي كيحدد لي وشكون اللي ما كيحددليش؟ هضرنا بزاف د المرات، قلنا انه يمكن لك تفهمها من عن طريق التمرين، ويمكن لك حتى يلمحوا لك ليها او تفهمها من عن طريق l'adressage ديالك. Okay، شي مرات كيعطيوك ال tableau d'adressage ولا داك ال tableau d'adressage اللي كتعمرو، ملي كتعمرو كتكون باينة واش غدير point to point ولا point to multipoint ولا اي حاجة غدير. متفقين؟ بحال دابا كاين شي عوام كانوا كيعطيو مثلا يعطيك ثلاثة les interfaces ال physiques العاديين، sérial 2/0 مثلا ديال هذا ال routeur، و sérial 2/0 ديال هذا ال routeur، و sérial 2/0 مثلا الروتور واحد اخر، وتيجي كيكتب لك قسم لي على حساب هاد l'adressage هادي، كتفهم انها عندك شنو تما multipoint. مثلا جا وعطاك في واحد ال routeur R 1 عطاك deux sous-interfaces، وفي les routeurs الاخرين عطاك غير interface logique، وقال لك هادي راه frame. شنو تما راه شنو كاين؟ كاين لوغ راه غير point to point، يعني routeur principal غيكون عنده deux sous-interfaces مثلا هنا، وهذا غتكون عنده interface بحال اللي درنا في الحالة ديال la vidéo اللي فاتت. متفقين؟ يقدر عاوتاني يزيدو يقول لك maillage complet، maillage global. بحال الحالة مثلا ال maillage global فوقاش غيكون عندنا في هذه الحالة ديالنا هنا اللي كنوريو حنا دابا. مثلا نحاول نديرها لكم تبسيطين. Maillage global مثلا هي اللي جيت درت هنايا S sous-interface، غنكتب SI 1 و SI 2، هادو sous-interfaces زعما SI 2، وهنايا راه يجي يدير عاوتاني SI 1 ما بينو وبين ياش، هانت ما بينو وبين SI 1 هاي، وغيجي هذا عاوتاني وغيدير واحد الحاجة اخرى، هذا SI مثلا 3 نقولوا هنايا، ما بغيناش نديروهم بحال بحال باش ما يجيوش مشابهين، SI 3، وهذا تا هو يدير SI 3 ويدير SI 2. Les sous-interfaces هادو كنكريوهم وصافي. دابا باش تشوفوا معايا كيفاش ندير. فوقاش غيقول لنا maillage global عندي هنايا؟ الا في الحالة ديالاش؟ ديال انني هذا غيهضر مع هذا، وهذا نفس القضية، هذا مع هذا. هنا داير maillage global directement، متفقين؟ كاين maillage global ما بين هادو، متفقين؟ Maillage partiel شنو هو؟ هو انك انت غادي تجي هنايا ملي كيكونوا ثلاثة ديال les routeurs كتجي شوية ما مفهوماش بزاف. كانوا اربعة ديال les routeurs كما بينت لكم قبيلة، راه باينة global، باينة partiel، باينة hub and spoke وكلشي، متفقين؟ مزيانه هاد الفكرة هذه اللي قلنا، متفقين؟ Alors دابا قلنا multipoint، point to point هي اللي كتحدد ليا كيفاش كنخدم et tout. Alors هنايا شنو؟ هنا راه point to point بلا ما نحس، نقطة مع نقطة، هاد النقطة هادي مع هاد النقطة هادي، والنقطة هادي مع هاد النقطة هادي، وهاد النقطة هادي مع النقطة هادي. كنهضر بالنقاط هما les interfaces او les sous-interfaces، صافي؟ بينما في الحالة اللي قلنا حنايا قبيلة point to point هي نقطتان. جوج حوايج غادي تزيدوهم على plutôt حاجة كبيرة بعدا وعاد نهضروا على الثانية، انه في ال point to point، point to multipoint، l'adressage كيكون le même adresse، la même plutôt adresse réseau، مزيان. بينما في ال point to point كل point to point يعني نقطة مع نقطة عندها adresse réseau بوحدة. نقولو pour chaque segment ولا pour chaque PVC مثلا. يعني في الحالة ديالنا هنايا شنو كان غيوقع؟ كان غادي تجي هادي هنايا adresse réseau، مثلا نكتبو réseau 1، متفقين؟ وهذا réseau 2، وهذا réseau 3، يعني كل واحد réseau. فوقاش كانت غادي تكون عندي يعني ال même réseau؟ هي الا كانت point to point. مثلا نمسحو هادشي عاوتاني ونشوف، مثلا حيدنا هادي، نحيدو كاع هاد les PVC اللي درناهم virtuels زعما، réseau هنا، réseau هنا يطير، les sous-interfaces تا هما يطيرو. يعني فهموني ماشي بهذيك الصعوبة زعما اللي كنشوف ان الناس كيهضروا عليها، ما فهمتش، كتجيني غريبة الامور زعما صراحة، متفقين؟ Alors هنايا مثلا غنجي نقول ان هاد serial 2/0 غتربط مع serial 2/0 هنا مع serial 2/0 هنا، يعني ما غنديرو لا multipoint لا point to point لا والو، غنديرو multipoint. ففي الحالة هذه شنو غنشدو؟ غنشدو راه adresse وحده 192 168 1 0 مثلا slash je sais pas slash 29 كافيه، مزيان. Slash 29 فيها 8 ديال les adresses يمكن لنا ناخذهم، فصافي غنعطي adresse مثلا 192 168، ها راه déjà عطيها، ها هي point 1، وهنايا غنعطيه point 2، وغنجي لهذا وغنعطيه point 3، déjà كانوا مكتوبين هذا 192 168 1 point 3. يعني ها انتم لاحظوا انه في ال même réseau كاملين باش كندخلهم هذه في ال multipoint، ولكن الا كانت point to point لا، كيكون des réseaux ما بين مثلا هذا وهذا réseau، وهذا وهذا réseau، وهذا وهذا réseau، كيما وريتكم قبيل. كنظن واضحة ساهله ما فيهاش كاع ادنى اشكال. Bien sûr غنصوب topologie ديال ال multipoint، ال point to point كاينه، غنصوب topologie ديال هذا وغنلحقها بها، غتكون هذه هي ال part 1 ديال ال frame relay، وعاوتاني ان شاء الله غدا نصوب لكم part 2. شكرا على المتابعة ديالكم. ان شاء الله ماشي غدا، ان شاء الله الا لقيت الوقت حتى في العشية غنصوبها ان شاء الله. غير سمحوا لي، راه ماشي اشكال ديال انني ما بغيتش نصوب لكم les topologies ولا ما بغيتش نصوب les vidéos، غير شوية د الوقت راه مزير بزاف. كنحاول غير les questions، راه يعني راه surtout la page ديال عماد العنبري راه كنكون فيها بوحدي، يعني ما كاينش اللي غيجاوب من غيري، فكنجاوب على بزاف ديال les questions. والله يهدي شي وحدين، يعني كيجي كيحط la question ديالو même pas 2 minutes ولا شي حاجه، وكيبقى يقول لك علاش ما جاوبتينيش، علاش ما كبرتيش. المهم la page ها هي، اللي بغى يشوف شي حاجة ان شاء الله. هذا راني حطيت لكم حتى شي حوايج ديال l'anglais، reported speech ولا شي حاجة هذا، وحطيت كنظن شي حاجة على ال past continuous ولا على ال sentence en général، يعني باش هذا حطيت demande d'emploi، demande stage، شي حويجات اللي غادي تقدروا تحتاجوهم ان شاء الله في la communication. وكما قلنا، الا كاين شي حاجة بغيتو تسولوا عليها ان شاء الله راه ما تيزيتيوش. كاين le site ديال Cournet bien sûr، كاين يعني ال profil ديالي ولا la chaîne ديالي في اليوتيوب. ديروا، اي واحد يدير subscribe. علاش؟ لان ان شاء الله ماشي غنربطوا الامور غير بالامتحانات وشي حاجه، كاين des vidéos، كاين دوره ان شاء الله ديال ال sécurité، كاين بزاف ديال الامور اللي غنديروها، فيمكن لكم ديروا subscribe la chaîne. نتمنى انني ما طولتش عليكم وانكم فهمتوا ولو شوية كيفاش دايرة الامور. نتلاقاو ان شاء الله في ال pratique ديال ال multipoint، ال point to point. كما كتشوفوا هو راه كاين déjà. شكرا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.